نزرقو دوك القرنيفات اللي كانوا فيهم القرمزيه، باش حتى اللي بغى يزرع عاوتاني من جديد يزرعو. شتي هاد البلاصة كامل، شتي غادي نوري لكم واحد التشيبوله داروها على حساب دابا في وقت اكناري، فاش كتكون الهندية كتكون تقريبا في الشهر 7 8 يلا كتوجد. كيعسو هنا على حسب الحلوف، كيكون هنا الحلوف بزاف حيت الجفاف وما كاين ما ياكل. جلس هنا اللي خرج ليا حتى المهم كيجلسوا فيها، كيعسو فيها على حسب الحلوف اللي يجي للجناه. هذا الطريق تقريبا واحد 30 عام ولا 40 عام ما كانش هاد ال chantier هذا. حنا دابا فيه ال chantier، كان هذا هو ال chantier ديالهم، كيمشيو من هنا الى السوق، واحد البلاصة هنا كيكون فيها السوق، كيمشيو مع هاد ال chantier هذا، كيمشيو ديك الساعة غير بالحمار. المهم مازال ما كاين ال chantier، دابا راه كاين ال chantier، كاين الحديد، كاين كلشي. المهم هذه هي التيوره اللي قلت لكم كيجلسوا فيها كيعسوا على الحلوف. داروا ليها القصب، داروا ليها الطراف لتحت. الصراحة عمرني ما جيت ليها، تقريبا راه صوبوها من شهر 8، من شهر 7، يا ربي تسمح ليا، من شهر 7، ولكن عمرني ما جيت ليها. المهم بلا ما نفتحها. بلا ما نفتح هاد الشيء خلوه.